انا اعرف شلون ادبر نفسي بهاي الشغلات. لا تقولي لا تخافين علي. احيانا احسك ما تعرف ايش قد انا احبك. زين انت تعرفين انا ايش قد احبك؟ نقدر نقول اعرف، بس احب اسمع منك. حزري. قد البحر. زي ما قد نهر دجله. قد السما. ايه نحكي يا اصيل؟ احبك بقد التمن. قد التمن؟ هو هواي التمن ترى هواي. ما شفت احد يعبر مثلك. علاء شو نسوي هسه؟ خليهم فرحانين شوية. سويت لك folder كامل. والله لا اصورهم 4K. لك شلون كتاكيت. لا صدق انا احبك هواي. وبصراحة ما يهمني اذا يعني صار عندي فلوس او لا، يهمني بس اتزوجك. بس اذا انت تبقى بغسل السيارات بعمره ما راح يصير عندك فلوس. ايش تريدين اشتغل وانا ما عندي جنسية؟ بعدين حتى اذا تقدمت لاهلك هم ما راح يقبلون بي وراح يقولون اللقيط، حالي حال الكل. بس انت تعرف انه انا مصدقتك كلش صح؟ ويمكن بس انت وامي مصدقين انه انا يتيم. صدقني باكر بس تعرف امك وابوك راح تكسر عين الدنيا هاي كلها.